نتوما اللي راكم لاعبينها لاعبينها، غايضتكم طليقة هشام الكوك، صح هاي غايضتكم. وعلى ما يغيظوكمش بنات حومتكم اللي راهم يتظلموا، راهم يتحقروا، خياتكم، على ما يغيظوكمش؟ parce que هذوك زواوله مقود عليهم هذوك، على بيها ما تحكوش عليهم وما ترجعوش القضايا تاعهم قضايا رأي عام. هم كاين الناس يضربوا نساهم بالمواس، يحقروا نساهم، على ما يغيظوكمش؟ هم كاين ناس يدخلوا العاهرات على نساهم، هذوك النساء على ما غاضوكمش؟ يعني يغيظوكم نتوما كي جا السيد هذا اللي طلقها لاباس بيه، هشام الكوك. نتوما ما بيكمش طليقته، بيكم هو، حبيتو تريبوه كي عنده الدراهم الله يبارك. والله ماني ندافع عليها، ما نعرفو ما يعرفني، انا حبيت نهضر الحق برك. نتوما بيكم كي عنده المحلات ولاباس بيه، واصل وقابض عليها les preuves السيد بلي خدعاتو ب les vocaux و les captures وهكذاك، وقعدتو داخلين عليه. سما ما بيكمش نتوما الحق، ما تهضروش الحق، نتوما ما كومش تاع حق. ايه بيكم الكوك نتوما، la coke ياه، les restaurants، الدراهم. قال له ان شاء الله تولي كيما كنت، كيما طلعت تولي كيما. سيدة خدعاتو مرتو، قال لكم ما عندي les vocaux، وباباها قال له راه عندي les vocaux يا اب طليقتي. لو كان ما جاوش عنده الادله كون راهم شكاو بيه وداوه للحبس. كيفاش تشهر بينا وتقول باللي تتهم بنتنا وتقول عليها باللي راهي خدعاتك وانت ما عندك حتى دليل؟ هشام الكوك عنده الملموس، ولاكم حابين يحط لكم الملموس. الستر ما ستر الله، وطفوا علينا نار الفتنه هذه. طلقها خلاص، قال لكم خدعتني وعنده ال preuve، باينه باللي عنده ال preuve، parce que لو كان ما عندوش ال preuve ما يقدرش يهضر هضره كيما هذه، يخاف يشكو به العائله تاع طليقته، وطليقته تشكي. قال ورا من الادله، تتشهر بيا، تقذف فيا، يجبد للدول الادله، سمع عنده الادله. راكم حابين، ما فهمتش انا، والله ما فهمت. طفوا علينا نار الفتنه هذه وفوتوا لنا الحكايه هذه تاع هشام الكوك وفلان وفلان وعلان. بهدلتونا مع الجناس، ولاو الناس منا ومنا يعايرونا بيكم، ضحكتوا علينا كاع الجناس. تغيظك طليقة الكوك؟ لا لا، تغاثتك كي الكوك لاباس بيه، عنده الطوموبيلات والمحلات والمطاعم. كون جا واحد مقود عليه وتحرق الدار وما ترجعولوش قضيته رأي عام كاع هكا. لا حول ولا قوة إلا بالله. وقتاش تحلبوا؟ وقتاش تثقفوا؟ وقتاش ترباو؟ وقتاش؟ علاش غير حنا بيناتنا هذا يصبر في هذا، هذا يحش في هذا؟ سيد يا اخي داير بالحلال هشام الكوك، ما باع الغبره، ما باع الكيف، ما باع الكاشي، ما نصب، ما زور، ما كلا حق ناس، طلع وحده بالطياب. خلوه خلاص. ان شاء الله تولي، شوف كيف يديروا، ان شاء الله تعاود تولي كيما كنت الطيب في الطابونه، ان شاء الله كيما عطالك ربي عاود يريبك. ما يريبوش ربي، سيد مرتو خدعاتو. علاش رحتوا له للرزق يا اخي؟ غاضتكم الطفله نتوما ولا راكم رايحين له للرزق؟ يا لطيف يا لطيف، منافقين. يغيظوكم بنات حومتكم وخياتكم، ويغيظوكم العائلات اللي راهم يروحوا ياكلوا من الزوبيه واللي راهم يطلبوا قبل، ثم تغيظكم طليقة الكوك. غاضتنا طليقة الكوك، ما غاضتكمش طليقة الكوك، غاضوكم les restaurants تاع الكوك كيفاه لاباس بيه. طحانا يا اخي.